السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح او لاباس عليكم. كي يلحقكم la vidéo تاع اليوم، انا راني لاباس الحمد لله يا ربي. راني فرحانة بزاف بزاف بكم على الفيديو الاخراني اللي كنت حطيته. الله يبارك ما شاء الله، يعني ما شاء الله الله يبارك. قبل ما تشوفوا la vidéo تاع اليوم حطوا لنا j'aime، روحوا direct عبزوا لي على ال j'aime، surtout الناس اللي يبغوني ويموتوا عليا. هذه عبزونا على j'aime قبل ما تفرجي la vidéo، حطي لي j'aime شابه كيما نتيا. واش راكم؟ ان شاء الله راكم غاية، راكم لاباس، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا. كما راكم تشوفوا هنا نبداو بالكاطو، ما كاش كيفاه ال gâteau ال gâteau. شوفوا لي الروعة والفنانه الله يبارك من عند نسيمة، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا لي الكاطو التحفة تاعهم ما شاء الله، كاطو الفخامة اللي تحوس عليكم تاع كاطو يعني انيق، تاع العراس، تاع العقيقة. واش عندك سيداتي يا مدام؟ كاطو تاعك ما تندميش عليه من ناحية السعر، من ناحية ال qualité والجودة العالية. خليت لكم la page تاعها بزاف هايلة نسيمة، toujours نخليكم la page تاعها تخدم ما شاء الله. وهنا كنا رايحين نخيروا لولدي حوايج تاع العيد، كنت كمل الفيديو الاخراني اللي كنت حطيته. هنا عجبتني هاد ال basket كنت شريتها له، جات شابه بزاف مسكين. قلت لها وقف ومن بعد واحسب مسكين يقعد. عجبتني هاي اللي comme la couleur تاعها طاحت مع سروال assorti، شوفوا الله يبارك. عجبتني بزاف noir مع الباج، جاية بزاف، جاتو شابه في رجلو الله يبارك. كنت اني شريت له السروال كما راكم تشوفوا، خيرت له كيف كيف مع الزوج الكريم. كان لبس كيف كيف مع ولده الله يبارك. شوفوا لي غير les couleurs برك اللي متخالفين يعني. وكانت هذه الشميز للزوج الكريم، شوفوا la couleur تاعها شحال شابه. وما شاء الله الزوج الكريم كي يلبسهم جاوه بزاف شابين بصحته، وان شاء الله يعيد ويزيد. هذه هي. وكنت انا ولدي شريت له ثاني bien sûr. وانا هذا الصباط كان للزوج الكريم، كنت انا خيرت la couleur تاعه، عجبتني بزاف شابه. وهاد ال basket bien sûr ليا انا من la marque تاع كابا، بزاف هايلة original. نحب surtout les baskets البنات، نحب حاجة original. شوفوا الحوايج السراوي les chemises ما يهمنيش، بصح ال basket نبغي l'origine، ما نكذبش عليكم نموت على l'origine. وشيت هاد البليغة كانت عجبتني، شيتها 180 الف بزاف شابه. شيت هاد البونطالون شحال شباب élastique، même la couleur تاعها شابه في noir في الكحل. وشيت هاد الشميز اللي راهي à carreaux، راهي la mode اللي ما demandاش كامل، عجبتني جاية noir بال rouge، جاية بزاف شابه. وهنا لمسه تاع الحنة اليوم العيد. اني فرحانة بزاف بزاف بزاف. هنا قعدت نخلط في الحنة الله يبارك، وهاد الحنة شحال شابه والريحه تاعها ما شاء الله تاع ماما تاع نسيبتي العزيزة. هنا كنت الله يبارك نحني في ولدي، يعني درت له نحاها عاود درتها له، قلت له اروح لهنا تشوف. وهنا كنت درتها له في كامل يديه parce que عباكم يرقد بعد كيف قال هكذاك عاود ناض قال لي نحيها، عاود قلت له دوكا ما تنحيهاش خلاص خليها. درت انا دار الزوج درت كي الله يبارك. شوفوا لي هنا كنت نزرب شوية في la vidéo، كان الزوج الكريم هو اللي يصور الله يبارك. حبيت هكذاك نشارك معكم الاجواء تاع العيد كامل، يعني كنت نكملكم في la vidéo يعني الاخراني هذاك. وتشوفوا هذيك يعني كيما زمان نديروا الحنة نديروا وفرحه العيد وحدها الله يبارك. هنا bien sûr كنت وجدت الطابله تاعي كما كنتم تشوفوا. صحة عيدكم كل عام وانتم بخير. هذه هي الاطباق اللي كنت الاطباق سمحوا لي، الكاطو اللي كنت وجدت حطها في الطابله، درت لاتي الله يبارك، يعني درت اجواء تاع العيد في بيتي bien sûr. من بعد كي طيبت فطوري ودرت قهوتي وصورت معكم الاجواء الله يبارك، ولبست لولدي وجدت الزوج الكريم. après رحت غافرت عجوزتي، سما نص تاع النهار تاعي لازم يكون عندي عجوزتي الله يبارك. هذه هي، حبيت نصور معكم مقتطفات. هنا واش نقول لكم، خليكم على فيديو. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. يسعد من يفرح اليتيم، سعد من يفرح اليتيم، رضا عليها ربي الكريم، يكون لها أجر عظيم في نهار اليوم، غدا عند الله الرحيم يكون مرحوم. زين نهار اليوم صحة زين نهار اليوم مبروك عيدكم. قسنطينة، ولا ناس قسنطينة، يا صحاب بجاي الزينة، صحة عيدكم. زهيتوا اليوم زهينا بالحباب كلهم، مزينوا نهار اليوم صحة عيدكم، مزينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. وهنا البنات كما راكم تشوفوا لي قاعد نفرغ في القهوة، surtout القهوة تاع العيد وحدها قهوة حليب ما شاء الله وشحال بنينه الله يبارك. كما راكم تشوفوا حبيت هكذاك نحضر معكم الاجواء. هنا bien sûr الزوج الكريم كان صلى وجدت له شوية تاع ريحه الله يبارك. قلت له صحة عيدك كل عام وانت بخير. كما راكم تشوفوا كان راح صلى الجماعة وجا كان لابس العباية يعني. ومن بعدها صورت لكم وليدي مع الزوج الكريم الله يبارك. après الزوج الكريم راح بدل حوايجو، لبس السروال، لبس القش تاعو باش نروحوا هكذاك نغافروا عجوزتي الله يبارك. وهذا القش تاع وليدي الله يبارك كما راكم تشوفوا. ان شاء الله بك يعجبكم الاجواء ويعجبكم واش شريتو كامل. ما تنساوش برك خلونا j'aime شابه هكا، ولدي راه يدير لكم bye bye، ديروا j'aime ماما، ديروا j'aime الماما. ديروا j'aime الماما. هذه هي هنا الاجواء كيفاش الله يبارك يعني. مبروك عيدكم يا شباب. وانا الزوج من محبين قهوة، يحب بزاف القهوة كما راكم تشوفوا. كان يفرغ القهوة الله يبارك يعني، شرب وعاودتني شرب، قال لي قهوة تاع اليوم بنينه. قلت له bien sûr تاع العيد. هذه هي. يعني حبيت هكذاك نحضر معاكم باش نصور معاكم هكذاك، ومنها نغافر ثاني كعجوزتي ربي يحفظها وربي يخليها. même كنت ثاني الفطور تاعي فطرت في داري، après رحت عند عجوزتي. قهوة حليب الله الله. شحال بنينه. شوفوا لي المقروط الله يبارك، شوفوا لي هذوك المشوك ما شاء الله الله يبارك. كاطو تاع نسيمة لا يعلى عليه، من المقروط من النقاش من كلش ما شاء الله فنانة، وكاطو الفخامة الله يبارك. وهنا قعدت ندير في الطعام البنات كما راكم تشوفوا، درت طعام تاع القمح الكامل درتو بالخرشف. انا الخرشف نموت عليه مع سكسو، surtout bien sûr الا كان باللحم يجي بزاف بنين، ما كثرش الخضرة بزاف يعني. درتو بالخرشف. نحب الطعام تاع extra بزاف هايل تاع بن حمادي، qualité تاعو بزاف شابه. هنا كنت شمختها وفورتها، درت شوية طوح تاع زيت زيتون، غير شوية برك تاع زيت زيتون. درت فطوري كنت حابة ندير سكسو طعام. انا قلت لكم المحبين طعام، نحب بزاف طعام. قعدت نقلي فيه مليح. après درت الخضرة تاعي كامل كنت وجدته في غلقت عليه في الكيكوطه هكذاك باش يطيب لي بالخف. والله غير عجوزتي انا زحفت، قالت لي علاش ما فطرتيش عندي؟ قلت لها والله غير قلت نطيب فطوري après يقعد الحشا. هذه هي. شوفوا الله يبارك الطعام تاع القمح شحال جاني هايل الله يبارك، يجي بزاف بنين. يحبرك يعني تشمخيه شوية، يعني انا ما نحبوش مشمخ بزاف معجن، نحب نرشو غير شوية. هنا كنت درت الخضرة تاعي كما راكم تشوفوا مع المرقه الله الله حميمره كما لازم الحال. هذه هي. هنا bien sûr كنت بعد ما طاب لي الطعام صورت معكم ثاني. شوفوا الله يبارك، قلت لكم صحة عيدكم ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا. درت ال possible تاعي هكا باش نحط لكم la vidéo هكذاك ان شاء الله. شوفوا الله يبارك جا ما شاء الله طعام تاعي، surtout مع الحميصه الله الله نموت على الطعام بالحميصه. ونحب ثاني كنخلط لها شوية تاع زبيب. هادو هما الاجواء اللي كنت حضرتهم يعني الله يبارك. هذه هي. واش نقول لكم، ما تنساوناش برك j'aime الى عجبكم la vidéo. Bien sûr مازالت الفيديو طويلة، خليكم على الفيديو. وهنا bien sûr رحت نغافر. وصحبتي واختي وما شاء الله، يعني ما شاء الله. هنا رحت نغافر حبيبتي وصحبتي وكلش، والله الله يبارك، نقولها صحة عيدك، كل عام وانتي بخير ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تعيدي وتزيدي ان شاء الله يا ربي بك بولادك ان شاء الله. صورت معكم تاني كل الاجواء كما راكم تشوفوا، الله يبارك، حطت كلش من الصوالح تاعني تاع النحاس، الله يبارك. شوفوا الله يبارك السنيوه، البقراج، ما شاء الله. شوفوا الكاطو تاعها تاني الله يبارك تاع نسيمة، بزاف بزاف هايل ما شاء الله. وهنا واش نقول لكم، خليكم مع الاجواء تاع العيد. كما راكم تشوفوا ال sablé ال caramel مع كاكاو من الفوق، واحد البنه ما صراتش الله يبارك. شوفوا هذاك الصابلي تاع بنة زمان الله يبارك، هذوك les fruits العزاز الله يبارك، المشكلة ما شاء الله. حبيت هكذاك نشارك معكم الاجواء الله يبارك، و les stories بزاف شابين، يعني اجواء العيد وحدهم الله يبارك، يعني الله يبارك بالخف جا العيد بالخف. شوفوا لي هذاك المقروض الله يبارك تحفة، يدف في الفم ما شاء الله عليه الله يبارك. هذوك les cigares شوفوا ما شاء الله. وهنا والله يبارك واش كنت ديت معايا الكاطو لسلافاتي، عمرت لهم الله يبارك طبسي طبسي ولا عجوزتي تانيك. هنا كنا رايحين شوفوا الله يبارك، يعني كنا رايحين في الطريق، حبيت ندير لهم هكذاك الكاطو، من هما الله يبارك تاني مدوا لي، عمروا تانيك الطباسه تاني الله يبارك. وهنا bien sûr بعد ما لحقت الله يبارك عند عدوستي الله يبارك، انا كنت الحق عند عدوستي، صورتكم هكذاك شوية مقتطفات الله يبارك، كنا نقصروا الله يبارك، نقصروا مع سلافاتي وعدوستي الله يبارك، يعني فاتت الاجواء ما شاء الله الله يبارك، والله العظيم غير ما شاء الله. نحب انا بزاف كي نروح عند عدوستي نشوف سلافاتي نقصروا ولا غير ça fait plaisir، ومنا غادي نقول لهم صحة عيدكم ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا. وهنا في الليل حبيت نقطع لكم الكاطو تاع نسيمة تشوفوه الله يبارك، شوفوا لي شحال هايل هذاك الكاطو تاع les fruits، شوفوا ما شاء الله الكاطو تاعها ما شاء الله، يعني بنه في القوة، شوفوا الله يبارك ما شاء الله، شوفوا الله يبارك، يعني شوفوا الشكل وبنه وفخامه والذوق، كاع صوالح كاع صوالح تلقاوها في الكاطو تاعها ما شاء الله. ماشي نهضر في الباطل، الله كاع اللي داق الكاطو تاعها يعرف البنه بلا ما نقولها، surtout هادو les fruits، شوفوا الله يبارك هاد المانديرين تقولي on dirait صح مانديرين الله يبارك، شوفوا لي الله يبارك ما شاء الله، من البنه قوة الله يبارك، محشيه غير باللوز والجوز كلش الله يبارك ما شاء الله. شوفوا لي هذيك الجوزية شحال بنينه تانيك، شوفوا الله يبارك كيفاش هي الله يبارك كبيرة، توزن قريب 100 غرام الله يبارك. فاني الكاطو هذا تاع الشيكولا كان بزاف عجبني معمر داخل الله يبارك ما شاء الله. هنا واش نقول لكم، لحقنا la fin تاع الفيديو. الا عجبكم la vidéo ما تنساوش ديرونا j'aime شابه كيما نتوما، bien sûr partagez la vidéo تاعي هكذاك باش يلحق ان شاء الله بزاف الناس يشوفوه. تهلاو في روحتكم ونقول لكم صحة عيدكم، ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا، هذه هي، وان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوناش برك بال j'aime الا عجبكم la vidéo. تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، بقاو على خير، bye bye.